الكل بيتريق عليك وبيقول لك كل الفرق الافريقيه سجلت ما عدا النادي الاهلي. انا معاك اللي احنا ما اتغلبناش من اليوفنتوس 5 او حتى من مانشستر سيتي 6-0. عايز اقول لك في فرق افريقيه لعبت وسجلت وكان شكلها حلو. طبعا مش هقارنك بنادي الهلال السعودي عشان ده جاي من كوكب تاني. عايز اقول لك السعوديه صرفت بصراحه جامد. مباراة الأهلي وبورتو مباراة لحفظ ماء الوجه واستعداد الكبرياء والهيبة. النادي الأهلي لازم يكسب عشان يخرج بشكل مميز من البطولة ويغير الصورة الذهنية السيئة اللي لعب بيها الماتشين اللي فاتوا. مباراة مهمة جدا لجميع الأطراف وأهمها ريفرو مدرب الفريق. بصراحة لازم يقدم أوراق اعتماده وياخد ثقة الجمهور. لعيبة الأهلي بقى عندها تحدي آخر. أولا لازم تثبت نفسك وتلعب برجولة وتظهر إمكانياتك. كلكم تقريبا صفقات جديدة ولازم تثبت نفسها. أكتر حاجة مستنيها من ريفرو إنه يتعامل مع المباراة ويحل مشكلة الشوط التاني. كلنا خدنا بالنا ماتش بالمرياس وماتش انتر ميامي. فريق أوروبي في الشوط الأولاني وفريق مصري في الشوط التاني. لو انت معايا هنا يبقى لازم تصلي على النبي ويقول لك برضه فريق بورتو فريق قوي وعنده دوافع زيه زيك. الماتش هيبقى صعب جدا.